أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كنت أتابع بيان سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، فقد ورد في الروايات نصيحة النبي صلى الله عليه وسلم لابنته وصهره بأداء صلاة التهجد. في البخاري كالتالي: قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طرقه وفاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فقال: ألا تصليان؟ فقلت: يا رسول الله، أنفسنا بيد الله، فإذا شاء أن يبعثنا بعثنا. المراد من الصلاة هنا هو صلاة التهجد. فانصرف حين قلنا ذلك ولم يرجع إلي شيئا، ثم سمعته وهو مول يضرب فخذه وهو يقول: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. لقد بين سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه تفصيل هذا الحدث كالتالي: فقد قال: حدث مرة أن رسول صلى الله عليه وسلم ذهب إلى بيت صهره علي رضي الله عنه وابنته فاطمة، فسألهما ما إذا كانا يصليان ليلا، فقال له علي: يا رسول الله، نسعى لذلك، ولكن حين يشاء الله تعالى لا نستيقظ وتفوت صلاة التهجد. فقال لهما النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بصلاة التهجد. ثم تولى وكان يكرر في الطريق: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا، وهي آية قرآنية تعني أن الإنسان يتردد في الاعتراف بخطئه ويحاول الاحتجاج بأدلة متنوعة ليبرر تقصيره. يعني بدلا من أن يقول علي وفاطمة رضي الله عنهما أننا نقصر في بعض الأحيان، لماذا قالوا إن الله إذا شاء ألا نستيقظ فنبقى نائمين؟ ولماذا نسبوا خطأهم إلى الله عز وجل؟ ثم فصل ذلك سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في موضع آخر أكثر فقال: يروي علي رضي الله عنه حادثا حدث معه ويثبت منه أن عليا رضي الله عنه رد ذات مرة على النبي صلى الله عليه وسلم بأسلوب ينم عن المحاججة والمجادلة، فلم يسخط عليه النبي صلى الله عليه وسلم، بل اختار أسلوبا لطيفا جدا
لعل علي ظل يستمتع به في الأيام الأخيرة من حياته. المتعة التي حظي بها علي كانت من نصيبه، ولكن اليوم أيضا كل إنسان ذي نظرة دقيقة عندما يتأمل في أسلوب النبي صلى الله عليه وسلم لإظهار عدم رضاه يستغرب من ذلك أيما استغراب. يقول علي كرم الله وجهه: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم طرقه وفاطمة الزهراء بنت النبي صلى الله عليه وسلم ليلة، فقال: ألا تتهجدان؟ فقلت: يا رسول الله، أنفسنا بيد الله، فإذا شاء أن يبعثنا بعثنا. فانصرف حين قلنا ذلك ولم يرجع إلي شيئا. ثم سمعته وهو مول يضرب فخذه وهو يقول: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. سبحان الله، ما أجمله من أسلوب فهم به علي رضي الله عنه أنه لم يكن مناسبا لك أن ترد هكذا. لو كان هناك أحد غيره صلى الله عليه وسلم لبدأ بالجدال قائلا: انظر إلى مكانتي ثم انظر إلى جوابك، هل يحق لك أن ترد كلامي هكذا؟ وإن لم يفعل ذلك لجادله على الأقل قائلا: إن قولك هذا بأن الإنسان مسير وأعماله كلها بيد الله يديرها كما يشاء ويوفقه للصلاة إذا شاء ولا يوفقه إن لم يشاء، ليس صحيحا، وبأن مسألة الإكراه تخالف القرآن الكريم. فكان يمكن أن يقول النبي صلى الله عليه وسلم ذلك، إلا أنه لم يختر أيا من هذين الأسلوبين، أي لم يسخط على علي رضي الله عنه ولم ينبهه على خطئه بأسلوب المجادلة، بل تنحى إلى جانب ثم أظهر استغرابه على جوابه وقال بأن الإنسان شأنه غريب، إذ يستخرج من كل شيء ما يفيد موقفه ويبدأ بالمجادلة. الحق أن اكتفاء النبي صلى الله عليه وسلم بهذا القدر كان يضم في طياته منافع لم يكن لمئات المجادلات من شخص آخر أن تبلغ عشر معشاره. نتعلم من هذا الحديث أمورا كثيرة. ثم حلل حضرته ما هي الأمور التي تلقي الضوء على الجوانب مختلفة لأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، وأرى من المناسب ذكرها هنا. أولا، يتضح كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم مهتما بالجانب الديني، إذ كان يتجول ليلا ليتفقد أحوال أقربائه. هناك أناس كثيرون يكونون صالحين بأنفسهم وينصحون الآخرين أيضا بالتقوى، ولكن حالة بيتهم تكون سيئة ولا يقدرون على أن يصلحوا أهل بيتهم. وعن هؤلاء هناك مثل معناه تحت السراج ظلام، أي أن السراج ينور ما حوله ولكن يبقى ما تحته مظلما. كذلك إن هؤلاء الناس ينصحون الآخرين ولا يفكرون ببيتهم إن كانوا يستفيدون من نورهم أم لا. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم كان كثير الانتباه إلى تنوير أيضا. إن تربية الأقارب مزية سامية لو لم توجد فيه النبي صلى الله عليه وسلم لنقص من أخلاقه شيء ثمين.
لكن لما كان النبي صلى الله عليه وسلم حائزا على أسمى الأخلاق، لذا كان هذا الجوهر أيضا موجودا فيه. الأمر الثاني الذي يتبين هنا هو أنه صلى الله عليه وسلم كان لديه يقين كامل بتعليم كان يقدمه للعالم، ولم يشك فيه ولا للحظة واحدة. ولم يكن الأمر كما يعترض الناس أنه صلى الله عليه وسلم لخضاع الناس وترسيخ دعائم حكوماته قد بدأ كل هذا الأمر والعياذ بالله. فهذا ما يعترض عليه معارض الإسلام، أنه لم يكن يتلقى الوحي، وهذا ما يكتبه كثير من المستشرقين، وهذا ما كان يقوله الكفار في ذلك العصر. ولكن كل هذه المزاعم باطلة، بل كان قلبه صلى الله عليه وسلم مطمئنا وموقنا أنه رسول الله والمبعوث منه، لدرجة أنه لا يوجد نظيره في العالم. لأنه من الممكن أن يثبت صدقه للناس بتصنع، ولكن لا يمكن أن يتصور أحد أن يذهب المرء إلى بيت ابنته وصهره ويسألهما هل يقومان بعبادة ليست فرضا عليهما، بل ترك الله تعالى أداءها على ظروف المؤمنين الخاصة بهم، ويؤديها المرء عند منتصف الليل. فذهاب النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الوقت وترغيبه ابنته وصهره في صلاة التهجد يدل على يقينه الكامل بصدق تعليم كان يريد من الناس أن يعملوا به. وإلا فالمفتري الذي يعلم أن العمل بهذا التعليم وعدمه سيان لا يمكنه أن ينصح أولاده للعمل به في السر والخفاء، فهذا لا يمكن حدوثه إلا إذا كان قلب المرء مليئا باليقين أن الكمالات لا تنال إلا بالعمل بهذا التعليم. الأمر الثالث هو ما نقلت هذه الرواية لإثباته، وهو أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينصح دائما بهدوء كامل، ويطلع الناس على خطأهم بالحب والتودد بدلا من المجادلة. ففي المناسبة قيد البحث أراد علي رضي الله عنه أن يرد عليه صلى الله عليه وسلم بالقول بأننا عندما ننام لا يكون لنا الخيار في الاستيقاظ، لأن النائم لا يسيطر على نفسه، فلا يعلم عند النوم بأنه قد حان أوان كذا وعليه أن يفعل كذا. فعندما يوفقنا الله تعالى للاستيقاظ نصلي، وإلا فلا نستطيع، لأن الساعات المنبهة لم تكن متوفرة في تلك الأيام. فكان لابد أن يستغرب النبي صلى الله عليه وسلم بسماع هذا الكلام، لأن الإيمان الذي كان في قلبه صلى الله عليه وسلم ما كان يسمح له أن يغفل حتى تضيع منه صلاة التهجد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم معرضا وجهه إلى جانب آخر: كان الإنسان أكثر شيء جدلا، أي كان عليكما أن تهتم بأن لا يضيع وقتكما في المستقبل. ولم يكن مناسبا الرفض بهذه الطريقة. يقول علي رضي الله عنه أنه لم تفته صلاة التهجد بعد ذلك. يجب أن نتذكر هذه الواقعة للانتباه إلى صلاة التهجد، وخاصة على الدعاة وواقف الحياة والمسؤولين في الجماعة. إنها أدعية الليالي التي تجلب أفضال الله تعالى أكثر، وثم حاجة لها في هذه الأيام خاصة لإنقاذ العالم من الدمار. ثم يأتي ذكر غزوة بني قينقاع في الأحداث التي حدثت في العام الثاني للهجرة،
ورد عنها بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة لم يعد حال كفار العرب كما كان، فهم انقسموا إلى 3 فئات، ومنهم من صالحهم النبي صلى الله عليه وسلم على ألا يقاتلوه ولا يعينوا عليه عدوه. الذين عقدوا هذا الاتفاق هم قبائل اليهود 3: بنو قريظة وبنو نضير وبنو قينقاع، والآخرون هم الذين قاتلوا النبي صلى الله عليه وسلم عداوة، وهم كانوا قريشا. والفئة الثالثة هم الذين تركوا النبي صلى الله عليه وسلم ينتظرون نهاية النبي صلى الله عليه وسلم، وهم قبائل العرب، ولم يكن حالهم سواسية، فقد كان منهم من يريد في قلبه أن ينتصر المسلمون مثل بني خزاعة، وكان حال بعض الناس عكس ذلك مثل بني بكر. وكان هناك بعض الناس الذين كانوا مع المسلمين في الظاهر، ولكنهم في الباطن كانوا مع أعداء المسلمين، وكان هؤلاء المنافقين. ولما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة عاهد اليهود جميعا، عقد اتفاقية خطية معهم، انضم كل قوم إلى حليفهم. والآن كتب صلى الله عليه وسلم وثيقة السلام بينه وبينهم، وفرض عليهم شروطا كثيرة، وكان من هذه الشروط ألا يعينوا عليه عدوا. هذه كانت اتفاقية. والآن أذكر بعض الأشياء من التاريخ عن فتنة بني قينقاع. يقول فيها ابن إسحاق: كان هناك شخص مسن اسمه شاس بن قيس، وكان شديد الضغن على المسلمين شديد الحسد لهم، وهو مر على نفر من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأوس والخزرج في مجلس قد جمعهم يتحدثون فيه، فغاظه ما رأى من ألفتهم وجماعتهم وصلاح ذات بينهم على الإسلام بعد الذي كان بينهم من العداوة في الجاهلية. فقال: قد اجتمع ملأ بني قيلة بهذه البلاد. سمى رؤساء الأوس والخزرج بني قيلة: لا والله ما لنا معهم إذا اجتمع ملأهم بها من قرار. أراد أن يحرضهم، فأمر فتى شابا من يهود كان معهم، فقال: اعمد إليهم فاجلس معهم، ثم أذكر يوم بعاث وما كان قبله، وأنشدهم بعض ما كانوا تقاولوا فيه من الأشعار. وكان يوم بعاث يوما اقتتلت فيه الأوس والخزرج، وكان الظفر فيه يومئذ الخزرج، وكان على الأوس يومئذ حضير بن سماك الأشهلي أبو أسيد، وعلى الخزرج عمرو بن النعمان البياضي، فقتل جميعا. فجلس ذلك الشاب اليهودي بين المسلمين وذكر يوم بعاث، وأشعل نار الفتنة، واشتعلت المشاعر الخامدة لبني الأوس والخزرج. فتكلم القوم عند ذلك، وتنازعوا وتفاخروا، حتى تواثب رجلان من الحيين على ركب أوس بن قيضي من الأوس، والجبار بن صخر من الخزرج، فتقاولا. ثم قال أحدهما لصاحبه: إن شئتم رددناها الآن جذعة. فغضب الفريقان جميعا وقالوا: قد فعلنا.
كانوا قد أسلموا ومع ذلك أبدوا تصرف الجاهلية هذا، وقالوا موعدكم ظاهرة الحرة. حرة المدينة هي حرة بين حرتين، والحرة هي الأرض الصخرية السوداء، وفي جهة الشرق حرة عقم، وتسمى أيضا حرة بني قريظة، والأخرى هي حرة الوبرة، وهي على بعد 3 أميال غرب المدينة المنورة. نحو الشرق حرة عقم وتسمى أيضا حرة بني قريظة، والثانية حرة الوبرة وهي نحو الغرب، 1 إلى الشرق و1 إلى الغرب، وبين الحرات الثلاثة 3 أميال. ومع ذلك ثار الضجيج، السلاح، وبعد ذلك اشتد الوضع، وبدأ الفريقان يستعدان للحرب، فخرجوا إلى الحرة بحسب الموعد، وكادت أن تنشب الحرب، ولكن الله قدر أنه بلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخرج إليهم في من معه من أصحابه المهاجرين حتى جاءهم فقال بحكمة: يا معشر المسلمين، الله الله، أبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم بعد أن هداكم الله للإسلام وأكرمكم به، وقطع به عنكم أمر الجاهلية، واستنقذكم به من الكفر، وألف به بين قلوبكم، ومع ذلك تفعلون هذا. وكان لكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم تأثير كبير فيهم، حتى شعروا بالندم وبكوا وعانقوا الرجال من الأوس والخزرج بعضهم بعضا، ثم انصرفوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سامعين مطيعين. وهذا التفصيل ورد في سيرة ابن هشام. وأما نقد اليهود للعهد فقد جاء أنه عندما رزق الله تعالى المسلمين نصرا عظيما يوم بدر، ظهر أعداء هؤلاء القوم وانكشف حسدهم للنبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين، وبسبب غضبهم وحقدهم أنه أقدهم، بدأوا يقولون: يا محمد، إنك تظن أننا مثل قومك، فلا تغرن نفسك لأنك قاتلت قوما لا يعرفون الحرب وانتصرت عليهم. أي أشاروا إلى غزوة بدر وقالوا: لقد هزمتم كفار مكة ولسنا مثلهم، نحن شجعان للغاية، والله لئن قاتلنكم لتعلمون أننا رجال. وأول من نقض العهد وخان من قبائل اليهود الثلاثة هم يهود بني قينقاع. ووردت أيضا عن شرهم واقعة تدل على تحرش بالمسلمين، وهي واقعة لامرأة مسلمة، فإنه مع ما هم عليهم من العداوة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، قدمت زوجة أحد الأنصار بجلب لها، أي وهو ما يجلب ليباع من إبل وغنم وغيرهما، فباعته بسوق بني قينقاع، وجلست إلى صائغ منهم لتشتري بعض الحلي، وكانت قد غطت وجهها وجسمها، فجعل جماعة من اليهود يراودونها عن كشف وجهها فأبت، فعمد صائغ إلى طرف ثوبها فعقده إلى ظهرها خلسة. قال وفي رواية: خله بشوكة وهي لا تشعر، فلما قامت انكشفت سوءتها فضحكوا منها فصاحت، فوثب رجل من المسلمين على صائغ فقتله، وشدت اليهود على المسلم فقتلوه، فغضب المسلمون على اليهود بعد هذا الحدث، وقال النبي صلى الله عليه وسلم لهم: ما على هذا أقررناهم. قال عبادة بن الصامت رضي الله عنه: يا رسول الله، أتولى الله ورسوله والمؤمنين وأتبرأ من حلف هؤلاء الكفار. على أية حال،
حاول النبي صلى الله عليه وسلم نصيحة بني قينقاع، ولكنهم شرعوا في التهديد المكشوف، وفقد ورد في تفصيل ذلك. جمع النبي صلى الله عليه وسلم بني قينقاع ثم قال: يا معشر اليهود، احذروا من الله عز وجل مثل ما نزل بقريش من النقمة، وأسلموا فإنكم قد عرفتم أني نبي ومرسل، تجدون ذلك في كتابكم وفي عهد الله إليكم. قالوا: يا محمد، إنك ترى أن كقومك، لا يغرنك أنك لقيت قوما لا علم لهم بالحرب فأصبت منهم فرصة، إن والله لئن حاربتنا لتعلمن أننا نحن الناس. وفي رواية أخرى: أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما علم عند بدر بنقض اليهود الميثاق، جمعهم النبي صلى الله عليه وسلم في سوق بني قينقاع وحذرهم، وردوا بما سبق وردوا على تنبيهه. بعد ذلك خرج يهود بني قينقاع من هناك وتحصنوا في حصن، وعندما فعلوا ذلك خرج النبي صلى الله عليه وسلم إليهم واستخلف على المدينة أبا لبابة. وكان اللواء بيد حمزة بن عبد المطلب، وكان أبيض، وحاصرهم 15 ليلة أشد الحصار، لأن خروجه صلى الله عليه وسلم كان في النصف من شوال، واستمر إلى هلال ذي القعدة الحرام، فقذف الله في قلوبهم الرعب، وكانوا 400 حاصر و300 دارع، فسألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يخلي سبيلهم وأن يجلوا من المدينة، أي يخرج منها، وأن لهم نساؤهم والذرية، وله صلى الله عليه وسلم الأموال، أي ومنها الحلقة التي هي السلاح. قبل النبي صلى الله عليه وسلم طلبهم وأمرهم بالخروج من المدينة. هذا مما ورد في السيرة الحلبية، وقد ورد في معظم كتب السيرة عن عبد الله بن أبي بن سلول أنه جاء بهذه المناسبة إلى النبي صلى الله عليه وسلم مرارا وتكرارا، لأنه كان حليف بني قينقاع، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم يشفع لهم، والتمس من النبي صلى الله عليه وسلم بشتى الطرق أن يعفو عن بني قينقاع ولا يقتلهم، وأن يخلي سبيلهم ويغفر لهم ما بدر منهم. يترشح من هذه الرواية انطباع أن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد أراد قتلهم، ثم عفى عنهم نتيجة شفاعة عبد الله بن أبي بن سلول. ولكن هذا ليس صحيحا، إذ لم ينوي النبي صلى الله عليه وسلم قتلهم، والحق أن روايات من هذا القبيل مشكوك فيها. فيقول مؤرخ اسمه السيد بركات أحمد معلقا على روايات كهذه ما تعربه: عندما جاء عبد الله بن أبي بن سلول إلى النبي صلى الله عليه وسلم بعد استسلام اليهود وقال: يا محمد، أحسن إلى موالي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ويحك، أرسلني. قال: لا والله لا أرسلك حتى تحسن في موالي. هل تقتلهم جميعا؟ إني والله امرأ أخشى الدوائر. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هم لك. لقد ذكر هذه القصة كل من ابن إسحاق والواقدي وابن سعد، ويتبين من قراءتها كأنه كان لعبد الله بن أبي بن سلول تأثيرا نوعا ما على النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن كلمات عبد الله بن أبي للشفاعة مشكوك فيها. ولا يتبين من بيان ابن إسحاق قط أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يمكن الاستنتاج منه أنه كان عازما على قتل بني قينقاع. أما الواقدي فيشير إلى ذلك، وهذا ما عاده ابن سعد أيضا. ولكن
يجب أن نتذكر بهذه المناسبة أنه مع أن النبي صلى الله عليه وسلم كان زعيما سياسيا أيضا، ولكنه ما كان يعامل الأعداء بالقسوة دون مبرر قط، وكان يكره العنف، وكلما خاض الحرب فقد فعل ذلك مضطرا. وفي ميدان الحرب أيضا كان يتحاشى سفك الدماء دون سبب. إذن فقد تمت المحاصرة، وطلب المحاربون الملاذ، فأجلي بنو قينقاع. وبيان ذلك أنه قد أخذ القرار بإجلاء قبيلة يهودية بناء على طلبهم، ووكل صلى الله عليه وسلم بإجلائهم عبادة بن صامت رضي الله عنه، وأمهلهم 3 أيام، فجلوا منها بعد 3. وقيل إنهم سألوا عبادة بن صامت أن يمهلهم فوق 3، فقال لا ولا ساعة واحدة، وتولى إخراجهم، وذهبوا إلى ذريعات بلدة بالشام. وقيل إنه صلى الله عليه وسلم وكل محمدا بن مسلمة لإجلائهم، ومن الممكن أن يكون كلاهم قد وكل بهذه المهمة. ووجد صلى الله عليه وسلم في منازل اليهود سلاحا كثيرا، أي لأنهم كما تقدم كانوا أكثر أموالا وأشدهم بأسا. وأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلاحهم 3 قصي، قوسا يدعى الكتوم، وقوسا يدعى الروحاء، وقوسا يدعى البيضاء، علما أن الكتوم انكسر يوم أحد. وأخذ درعين، درعا يقال له سغدية، والأخرى يقال لها فضة، و3 أرماح، و3 أسياف، سيف يقال له قلعي، وسيف يقال له بتار، والآخر لم يسمى. هذا مما ورد في السيرة الحربية. وقد ورد في سيرة خاتم النبيين عن غزوة بني قينقاع عندما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة، كانت تسكنها 3 قبائل يهودية، وهي بنو قينقاع، وبنو النضير، وبنو قريظة. وفور مجيئه إلى المدينة أبرم النبي صلى الله عليه وسلم مواثيق الصلح مع هذه القبائل، وبذلك وضع أساس العيش المتبادل بالأمن والصلح. وبحسب الميثاق كان الفريقان مسؤولان عن إقامة الأمن والسلام في المدينة، وعن التصدي معا للمهاجم إذا هاجم المدينة عدو من الخارج. في البداية التزم اليهود بالميثاق، ولم يخاصموا المسلمين في الظاهر على الأقل، ولكن لما رأوا أن المسلمين حائزون على قوة أكثر في المدينة تغير سلوكهم، وعزموا على إيقاف قوة المسلمين المتزايدة. ولهذا الغرض استخدموا كل كيد وحيلة لدرجة لم يدخروا جهدا في خلق الفرقة بين المسلمين وخلق أجواء الحرب الأهلية فيهم. فقد ورد في رواية أن رجالا كثيرين من قبيلة الأوس والخزرج كانوا جالسين معا بمناسبة ويتحدثون فيما بينهم بالحب والوئام، فوصل إلى المجلس بعض الفتانين من اليهود وشرعوا بذكر حرب البعاث، علما أن هذه الحرب كانت خطيرة جدا، نشبت بين القبيلتين المذكورتين قبل الهجرة ببضعة أعوام، وقتل فيها عدد كبير من الأوس والخزرج كما ذكر من قبل بالتفصيل. فبذكر هذه الحرب حييت ذكرياتها في قلوب بعض الناس المتحمسين، ودارت أمام عيونهم مشاهد العداوة السابقة، فكانت النتيجة أن الحديث تجاوز النزاع اللفظي وتبادل الطعن ووصل إلى سل السيوف بين المسلمين في المجلس نفسه. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم لحسن الحظ اطلع على الوضع قبل فوات الأوان، فسارع إلى مكان الحادث مع جماعة من المهاجرين وهدأ الفريقين، ثم لامهم قائلا: كيف تعودون إلى الجاهلية وأنا بين ظهرانكم، ولا تقدرون نعمة الله عليكم إذ جعلكم بالإسلام إخوانا. فتأثر الفريقان من الأنصار بنصحه حتى سالت الدموع من عيونهم، فتابوا عن سوء تصرفهم وتعانقوا.
بعد معركة بدر التي كتب الله فيها بفضله للمسلمين رغم قلة عددهم وعتادهم فتحا ساحقا على جيش كبير جرار لقريش، وأرغم أنوف كبار زعماء مكة، اشتعل يهود المدينة حسدا وكمدا، وبدأوا ينازعون المسلمين علنا ويقولون في المجال صراحة: إلحاق الهزيمة بجنود قريش ليس صعبا، لو أن محمدا صلى الله عليه وسلم حاربنا فسوف نريه كيف يكون القتال. حتى إنهم تفوهوا بمثل هذه الكلمات في وجه النبي صلى الله عليه وسلم في أحد المجالس. فورد في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم بعد عودته من معركة بدر إلى المدينة جمع اليهود ذات يوم ونصحهم وقدم لهم دعواه ودعاهم إلى الإسلام. فرد رؤساء اليهود على هذا العرض الذي ملؤه السلم والمواساة بأن قالوا: يا محمد، لا يغرنك قتلك بعضا من قريش، لقد قهرت قوما لا خبرة لهم بالقتال، وإنا والله لئن قاتلناك لتعلمن كيف يكون المقاتلون. ولم يكتفي اليهود بالتحديات الشفوية العامة، بل يبدو أنهم بدأوا يخططون لاغتيال النبي صلى الله عليه وسلم. فقد ورد في رواية أن صحابي المخلص طلحة بن البراء الذي كان مريضا في تلك الأيام عندما شعر باقتراب أجله أوصى أنه لو توفي خلال الليل فلا يخبر النبي صلى الله عليه وسلم بوفاته مخافة أن يخرج لصلاة الجنازة عليه وقت الليل فيتعرض على يد اليهود لحادث. باختصار، بدأ اليهود بعد معركة بدر ينشرون الشر علنا، وكانت بنو قينقاع أقوى وأشجع القبائل اليهودية في المدينة، فأخذت زمام المبادرة في مخالفة بنود الاتفاقية. فقد سجل المؤرخون أن يهود بني قينقاع كانوا أول من خرق الاتفاقية التي كانت بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد معركة بدر بغوا وطغوا حتى عبروا عن أعدائهم وحسدهم علنا، ونكثوا العهد والميثاق. ومع ذلك ظل المسلمون متمسكين بآداب الصبر عملا بتعليمات سيدهم، ولم يتصرفوا أي تصرف خاطئ. ولكن ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان بعد هذه المعاهدة مع اليهود كان يراعي مشاعرهم بوجه خاص. هذا يعني أنهم كانوا يظهرون للنبي صلى الله عليه وسلم العداوة، ولكنه كان يداريهم مراعاة لمشاعرهم. فذات مرة حصل شجار بين مسلم ويهودي، ففضل موسى عليه السلام على الأنبياء كلهم، فغضب صحابي وتصرف مع اليهود بشيء من العنف وقال: كلا، بل إن نبينا هو أفضل الرسل قاطبة. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم، فسخط على صحابي ولامه وقال: ليس من شأنك أن تفضل بعض رسل الله على بعض. ثم ذكر النبي صلى الله عليه وسلم فضلا جزئيا لموسى عليه السلام تهدئة لمشاعر اليهود. ورغم هذا الموقف المواسي من النبي صلى الله عليه وسلم، ازداد اليهود شرا باستمرار، وفي نهاية المطاف تسببوا في أول صراع بينهم وبين المسلمين، ولم تسع صدورهم ما تكنه من عداء المسلمين. وبيان ذلك أن إحدى المسلمات ذهبت إلى السوق لشراء شيء من متجر يهودي، وقد ذكرت ذلك آنفا. فقام بعض أشرار اليهود الذين كانوا في المحل بإغاظتها، وقام صاحب المحل نفسه بعقد الجزء الأسفل من ثوبها إلى ظهرها أثناء انشغالها بالتسوق. وبعد أن رأت منهم خبثهم قامت لتخرج من المحل، فانكشف جسدها السفلي، فانفجر صاحب المتجر وأصحابه بضحك، فصرخت من شدة الحياء واستغاثت، فهرع لمساعدتها مسلم كان قريبا من المكان بالصدفة، وحصل القتال وقتل صاحب المتجر اليهودي. فوقعت على المسلم الغيور سيوف اليهود من كل طرف وصوب، فوقع صريعا في مكانه. فلما علم المسلمون ثارت حميتهم وغضبوا غضبا شديدا،
واحتشد اليهود الذين كانوا يريدون أن يتذرعوا بهذا الحادث للقتال، وأصبح الوضع خطيرا. ولما بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم دعا زعماء بنو قينقاع ونبههم على سوء تصرفهم ونصحهم بمخافة الله والكف عن الشر. انظروا إلى سلوك النبي صلى الله عليه وسلم حيث سعى لتهدئة الموقف، ولكنهم بدلا من أن يتأسفوا ويندموا ويطلبوا العفو ردوا عليه بغطرسة وتمرد، وكرروا تحديهم السابق بأن لا يغتر بانتصاره في بدر، وأنه سيعلم عند اشتباكه معهم كيف يكون المقاتلون. فاضطر النبي صلى الله عليه وسلم للمسير إلى حصون بني قينقاع مع جماعة من الصحابة، وكان هذه آخر فرصة عند اليهود لكي يندموا على تصرفهم، ولو أنهم طلبوا العفو لانتهى الأمر، ولكن تبين هنالك أنهم يريدون القتال. باختصار، أعلنت الحرب وبرزت قوى الإسلام واليهودية وجها لوجه للقتال. وكان من أساليب القتال السائدة في تلك الأيام أن الناس كانوا يحتمون بقلاعهم، وكان العدو يحاصرهم، وكانت تتخلل في أثناء الحصار هجمات بين طرفين. وبعد مرور الأيام كان الجيش المحاصر للقلعة ييأس من فتحه فيرفع الحصار، وكان هذا يعد نصرا لأصحاب القلعة، أو أنهم هم كانوا لا يطيقون الحصار فيفتحون باب القلعة ويستسلمون للعدو المنتصر. وهذا ما فعل بنو قينقاع بهذه المناسبة، فاحتموا بقلاعهم فحاصرهم النبي صلى الله عليه وسلم، واستمر الحصار لأسبوعين، وفي نهاية المطاف كسرت كبرياؤهم ولم يعودوا قادرين على الصمود، فاستسلموا وفتحوا أبواب حصونهم بشرط أن أموالهم للمسلمين، ولكن لا حق لهم على أنفسهم وأهلهم. فوافق النبي صلى الله عليه وسلم على شروطهم، مع أنهم كانوا يستوجبون القتل وفقا للشرع المسوي، وكان من المفروض بحسب المعاهدة أن ينفذ فيهم قانون الشرع المسوي، ولكن كانت هذه أول جريمة من اليهود، فلم يرد النبي صلى الله عليه وسلم وهو الرحيم الكريم فرض أقصى عقوبة عليهم عند أول جريمة منهم، إلا أن بقاء مثل هذه القبيلة المعادية والغادرة في المدينة المنورة كان أمرا لا يخلو من الخطر، لا سيما في وقت كان فيه فريق من المنافقين من الأوس والخزرج موجودين سلفا داخل المدينة، وكانت كل القبائل العربية المعادية قد ضيقت الخناق على المسلمين في المدينة من خارجها. فكان القرار النبوي الملائم في ظل هذه الظروف هو جلاء بنو قينقاع من المدينة المنورة، وكانت هذه العقوبة خفيفة جدا نظرا إلى جريمتهم وإلى الظروف السائدة عندها، كما كانت الهدف منها الدفاع عن النفس أيضا، وإلا فإن الترحيل لم يكن بالعقوبة عند أي العرب الرحل، وخصوصا عندما لا تكون القبيلة تمتلك أي أرض أو بستان، كما كان حال بني قينقاع حيث لم تكن لهم عقارات أو أراضٍ أو بساتين. كما تجد القبيلة كلها فرصة الانتقال من مكان إلى آخر في سلام وأمان والاستيطان هناك. فخرجت قبيلة بنو قينقاع بسلام وأمان من المدينة وذهبوا ناحية الشام. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم الصحابي عبادة بن صامت الذي كان أحد حلفاء هؤلاء اليهود بالإشراف على ترتيبات إجلائهم، فرافقهم في سلام وأمان لعدة مراحل ثم عاد إلى المدينة. والغنائم التي وقعت في أيدي المسلمين لم تكن سوى أسلحتهم وأدوات مهنتهم وهي الصياغة. ورد في بعض الروايات عن بني قينقاع أنهم لما فتحوا أبواب حصونه واستسلموا أراد النبي صلى الله عليه وسلم قتل رجالهم المقاتلين بجريرة غدرهم وتمردهم ومكايدهم، ولكن بناء على شفاعة عبد الله بن أبي بن سلول زعيم المنافقين تخلى النبي صلى الله عليه وسلم عن إرادته تلك. لم يقبل الباحثون صحة هذا الحديث،
وذلك لأنه ورد في روايات أخرى تصريح أن بني قينقاع لم يفتحوا الأبواب إلا على شرط الحفاظ على حياتهم وحياة أهلهم، وبعد قبول هذا الشرط ما كان بوسع النبي صلى الله عليه وسلم أن يسلك مسارا آخر مناقضا لهذا الشرط، إلا أن تقديم بني قينقاع شرط الحفاظ على حياتهم وحياة أهلهم يدل على أنهم أنفسهم كانوا يعتقدون أن عقوبتهم الحقيقية هي القتل، ولكنهم طلبوا رحمة من النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يكونوا يريدون فتح باب حصنهم إلا بعد أخذ الوعد من النبي صلى الله عليه وسلم أنه لن يعاقبهم بالقتل. وعلى الرغم من أن النبي صلى الله عليه وسلم قد عفى عنهم لكونه رحيما، ولكن يبدو أن هؤلاء بسبب آثامهم وجرائمهم لم يعودوا جديرين بالبقاء أحياء على وجه الأرض. لذلك هناك رواية تقول أنهم لما سكنوا المكان الذي توجهوا إليه لم يمر عام واحد إلا وانتشر فيهم وباء خطير تعرضت له القبيلة كلها ففنوا. هناك خلاف حول تاريخ غزوة بني قينقاع، فقد ذكر الواقدي وابن سعد أنها وقعت في شوال سنة 2 للهجرة، وقد تابعوا أغلب المؤرخين المتأخرين، ولكن ابن إسحاق وابن هشام وضعها بعد غزوة السويق التي كانت قطعا في أول شهر ذي الحجة في السنة 2 الهجرية. وهناك إشارة في إحدى الروايات أن غزوة بني قينقاع وقعت بعد زواج فاطمة، فقد ورد في هذه الرواية أن عليا اقترح من أجل تغطية نفقات وليمة عرسه أن يأخذ معه صواغا يهوديا من بني قينقاع ويقصد الغابة فيحضر من هناك إذخر ليبيعه لسواغين في المدينة المنورة. وهذا يدل على أنه عند وقت زواج فاطمة الذي حدث في ذي الحجة من السنة 2 للهجرة، عند عامة المؤرخين كان بنو قينقاع لا يزالون في المدينة المنورة. ولهذه الأسباب يقول حضرة ميرزا بشير أحمد بأنه وضع غزوة بني قينقاع في آخر السنة 2 للهجرة بعد غزوة السويق وزواج فاطمة. وفي هذه المناسبة لن يخلو من الفائدة أن نذكر أن السيد مارجوليس لدى الحديث عن سبب غزوة بني قينقاع اختلق من عنده أمرا غريبا وعجيبا لم يذكر ولو بإشارة في أي من الروايات. لقد ورد في رواية في البخاري أن حمزة كان سكرانا، لم يكن شرب الخمور محظورا في ذلك الوقت، فقتل إبل علي التي لقيه من غنائم بدر. لقد قام السيد مارغوليس بربط هذه الواقعة الفريدة من دون أي دليل تاريخي بغزوة بني قينقاع، ثم قال: غزا النبي صلى الله عليه وسلم بني قينقاع من أجل تعويض خسارة علي من خلال الغنائم التي سيغتنمها. لقد قام بربط الأمر الذي لا أصل له، وربما يندر نظير هذه الجرأة في التاريخ. والغريب أن السيد مارغوليس يعترف بأنه قد أضاف هذا الأمر من عند نفسه قياسا على بعض الأمور، كأنه يقول: لم أجد أي مراجع، ولكن أعتقد أنه حصل لهذا السبب فحسب، إذ لم يكن يرى سببا آخر لغزو تلك القبيلة سوى تعويض خسارة جملين 2 فحسب. يحمل المستشرقون أو المؤرخون غير المسلمين أفكارا غريبا، فإنهم منغمسون في الكراهية والعداوة تجاه المسلمين لدرجة أنه من السهل لهم تشويه التاريخ، وهذا ما يرى في أغلب المواضع. على أي حال سنتحدث عن الباقي لاحقا إن شاء الله. أذكركم مرة أخرى بالدعاء في ظل الأوضاع الراهنة للعالم. إن عدد الشهداء من النساء والأطفال الفلسطينيين الأبرياء يتزايد نتيجة للحرب بين حماس وإسرائيل. إن ظروف الحرب تشتد بسرعة، ويترشح من السياسة التي تتبعها حكومة إسرائيل والدول الكبرى أن الحرب العالمية تلوح في الأفق الآن. لقد بدأ زعماء بعض الدول الإسلامية أيضا يقولون كذلك علنا الآن، كما بدأت تقول روسيا والصين، وأصبح المحللون الغربيون أيضا يقولون،
ويكتبون بأن نطاق هذه الحرب آخذ في الاتساع الآن. إذا لم يتم اعتماد سياسة عاجلة وحكيمة فسوف يؤدي الوضع الراهن بالعالم إلى الهلاك. كل شيء ينشر الآن في الأخبار والأوضاع كلها أمامكم، لذلك ينبغي للأحمديين أن يصبوا اهتمامه على الدعاء خاصة، فلا تتساهلوا، بل ينبغي أن تخصصوا سجدة واحدة على الأقل من كل صلاة، أو سجدة واحدة في أي صلاة على الأقل للدعاء من أجل هذا الأمر. ليس هناك رئيس لأي دولة من دول الغرب يريد أن يتعامل بالعدل في هذا الأمر، ولا يملك الشجاعة لقول أي شيء عن ذلك. وينبغي للأحمديين أن لا يخوضوا في نقاشات حول من رؤساء الوزراء أو رؤساء الدول جيد ومن هو غير جيد، وما كان ينبغي لفلان أن يقول ذلك، وما كان يجب للمسلمين أن يتحدثوا ضده. كل هذا هراء. ما لم يسع أحد بشجاعة لوقف إطلاق النار فإنه يتحمل مسؤولية دفع العالم نحو الدمار. لذا بالإضافة إلى دعوات اسعوا جاهدين لأن تنشروا في من حولكم أنه ينبغي إيقاف الظلم. إذا كان لأي أحمدي علاقة بشخصية بارزة فليشرح له ذلك. هذه هي الشجاعة، وهذا هو مقتضى العمل بأمر الله تعالى. يقول ممثل الحكومة الإسرائيلية إن حماسا قتلت أبرياءنا وسوف ننتقم، ولكن هذا الانتقام قد تجاوز كل الحدود الآن. لقد زادت الخسائر في أرواح الفلسطينيين أكثر من 4 إلى 5 أضعاف مما حصلت في أرواح الإسرائيليين وفق ما تم التصريح عنه. إذا كان هدفهم هو القضاء على حماس كما يقولون فليقاتلوها وجها لوجه. لماذا يستهدفون النساء والأطفال وكبار السن؟ ولماذا يحرمون هؤلاء من الماء والغذاء والعلاج؟ إن جميع ادعاءات الدول الغربية المتعلقة بحقوق الإنسان ومبادئ الحرب تتبخر وتتلاشى بهذا الشأن، وهناك البعض يلفتون الانتباه إلى ذلك. فقد أعرب عنه أوباما الرئيس السابق للولايات المتحدة الأمريكية وقال: إذا كنتم تريدون الحرب فيجب أن تجعلوا مبادئ الحرب نصب أعينكم. ينبغي ألا تسبوا الظلم على المدنيين. كما تحدث حول ذلك الأمين العام للأمم المتحدة، فأثارت الحكومة الإسرائيلية ضجة على ذلك، وكانت النتيجة أن دعاة السلام هؤلاء والذين يزعمون أنهم بناة السلام وأبطاله في العالم لم يتحدثوا تأييدا لبيان الأمين العام، بل أعربوا عن عدم إعجابهم به. على كل حال، إن الأوضاع خطيرة وتزداد خطورة، والإعلام الغربي يبرز أخبار أحد الفريقين بكثرة، أما خبر الفريق الآخر فينشر في زاوية صغيرة. كانت امرأة خرجت من السجن مؤخرا قالت إنها تلقت معاملة حسنة من حماس، فهذا الخبر نقل في زاوية. أما من قال إن سجن حماس كان جهنم فنشروه كعنوان بارز. كان العدل أن يعرضوا الأوضاع برمتها على سكان العالم ثم يتركوهم يحكمون بأنفسهم من هو الظالم ومن هو المظلوم، وأنه لأي حد تجوز هذه الحرب ومتى سوف تنتهي. فالأوضاع يجب أن تعرض كلها على العالم، لا أن ينشر رأي واحد بانحياز. على كل حال، علينا أن نهتم بالدعاء كثيرا ونبذل الجهد في محيطنا لإنهاء الظلم، ونركز على الدعاء أيضا. يجب أن ندعو الله تعالى للإفراج عن المسلمين المظلومين، وللحكومات الإسلامية أيضا بأن يوفقها الله تعالى لتخطيط خطة شاملة ودائمة.
يجب أن يكون لدينا حرقة للسعي من أجل القضاء على مشاكل المسلمين، فنحن أتباع ذلك المسيح الموعود عليه السلام الذي رغم تلقيه الأذى من قبل المسلمين باستمرار قد أبدى عواطفه الرقيقة لهم في بيت شعر له بالفارسية، حيث قال: يا قلبي، يجب أن تراعي وتعتني بهؤلاء وتنظر إليهم بحب، فهم على كل حال يدعون حب رسولي المحبوب. إذن فإن حبنا للنبي صلى الله عليه وسلم يقتضي منا أن ندعو للمسلمين كثيرا. وفقنا الله تعالى لذلك، ووهب العقل للمسلمين وللعالم كله، آمين. الحمد لله الحمد لله نحمده الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.